العاصمة يا نسيم وبنت رانيا صالح سباع اسلام صغير عزيز وناس براقي عبدو هارون وناس بيارة حمانة في صحابة راهين حشوة خويا ماشي صاحبي يوسف علوط وخوه ابراهيم. يا مصطفى 62 ناس عيد بنيان. لا غدايا واليوم نحكي وحكاية هاد المظلومين غادتني عمري وش أعصابي في الفتنة راهم عايشين في الفتنة راهم عايشين. مين نشوف الناس متحاكمين يمرض القلب تدمع العين كل يوم ميت كل يوم بكتير كل يوم ديارهم محروقين كل يوم ديارهم محروقين. كاين شي ناس حبوا يخلطوها بغردايا راهم باينين دخلوا للولاية قسموها تخممهم راهم غلطين تخممهم راهم غلطين. هاد العقلية غير بدلوها والله يهديكم اجمعين هاد البلاد قاع نحبوها نفس اللغة ونفس الدين نفس اللغة ونفس الدين. سبع قصور في واد بني مزار منهم بالريان ومليكا كونوا راهو نزيدو العطار ابني يسكنو قاع غردايا ابني يسكنو قاع غردايا. اقرا تاريخ تعرف تراثنا وشحال مشيوخ من سنين والله يرحم كامل خاوتنا واللي ماتوا مغدورين واللي ماتوا مغدورين. باب الواد كاع العاصمة يا من فقنا شفنا في العين أنا بني مزاب نحكي واليوم ولاد أصل كاع معروفين ولاد أصل كاع معروفين. بلا ما نبقى هادي وصيتي إن شاء الله الفيديو بها ناس اسمع مليح وغي تبعني تبع الدين هو الأساس تبع الدين هو الأساس. زعما شكون؟ يا اخي drapeau كي تقول قسما نشدو مزابي، مفتي زكريا مزابي ولا عربي؟ كتبوا بالدم تاعو في الحبس. كاع اسلاميين خويا، كاع جزائريين خو. ما فهمتش انا علاش جاي تلعب منين جاونا.